قلاع الوليد محصنا من جوه ليد عالراس ويا ارض اشتدي يا هبلة خالد من هو لها لقوى خاب غادر منها من ضدي هذي حمص من تبلها لقوى ما تملك انت الا حديد مصدي وشبي يحتل الارض انهم لك لقوى شي كلاه السوس لابد ينهدي لا حولك بس لينا هالقوة من عند رب ما يخلف الوعدي رب وعد يلي مسكوا العروة واحنا مسكنا نموت وما نرتدي نطوي حكايا كلب وترك جروة وحمص ببداية نهايتهم لها وردي نطوي حكايا كلب وترك جروة وحمص ببداية نهايتهم لها وردي اسمع يا غادر صوتها من دوة حمص أنا من هو اللي ذا قدي هون بالرستن كل مرة ما دلوة هون التحدي هل من متحدي هون الخيول المالعن من كبوة هالصايل النرخي لها بتشدي عيال خالد ما لنا من غفوة كل ما احتد الوغى نحتدي عيال خالد ما لنا من غفوة كل ما احتد الوغى نحتدي شوف بين احمد خلف قدوة خيال ملي مثلنا لهم عدي من اعتلى حوران من فوق صهوة هدي يا غادر كان بيك تهدي تشهدي له درع البلد ايش سوى هو ديان حوران حاضرة لدي من جباب يصدح بالطيبة دوة من سماد الصدى لا نافع يودي اتذكرك يا ابو عمر بخلوة قاعد انا بحدك وتسولف بحدي تقول ما للبلد عن بالي سهوة الوضع بالرستن شوي متردي ابغى النصر منها ولا الشهادة منوة نلتها يا احمد وفيت العهدي صبر التقي ما زاده الا تقوى هو داعت الله والجنان الخلدي تبشيك حوران وما لها من سلوة وسهول حوران ما هن بجردي لا ما نسن وياك ذيك الخوة واللعي حوران من النبع للسدي الرستن اليوم انبلت بلوة لا تخلي الغادر بهاي انفردي من انبلينا لقينا حمص عزوة هد الظهر هم والظهرنا سندي هم ننتخينا كانوا هلا النخوة نار عليهم والحرنا بردي هبوا يا الحوران يا أهل المروة هبوا يا الحوران يا أهل المروة حمص طلبت من ربها المددي وين عمر وين العذا عدوة وين حوران لا جدها جدي وين اللي من يبكي الصغر ما تأوه وين هم تقوم ما تنهدي لزمع غير اماتنا تتلوى واللي غدر بينا امس الزوم نستدي كل من دعم ساحاتنا للشور توه واليوم الزوم علينا الردي حنا معك للموت يا حمص فدوة نقابع المهدي للي طرف لحدي.